اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من سلسله حلقات اشتري ده ولا ده من ضرب كلبك مصر. ولا ده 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 ولا ده. ده ولا ده حلقات بتقوم على المقارنه بين الكلبين، واللي هتساعدك في التعرف على ميزات وعيوب الكلبين من خلال المقارنه ما بينهم، واللي هيتم حسابها بمجموع النجوم بين الكلبين. المقارنه هنا مش لتمييز او لتفضيل كلب عن كلب، المقارنه هنا غرضها حصولك على كلب متوافق معاك بناء على احتياجاتك. لو عندكم اي مقترحات او اضافات تحبوا نضيفها لكم للمقارنه، سيبوا كومنت تحت الفيديو او ابعتوا لنا على صفحتنا على فيسبوك صفحه ترين يور دوج ايجيبت، ونوعدكم اننا هنهتم بيهم كلهم. ما تنسوش تعملوا لايك على الفيديو عشان نقدم لكم معلومات اكتر، وكمان ما تنسوش تكتبوا مقترحاتكم للكلاب اللي تحبوا يكون المقارنه ما بينهم الحلقه اللي جايه. وكمان ما تنسوش قبل ما تكملوا الفيديو تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس عشان تكونوا من اوائل الناس اللي بتتفرج على فيديوهاتنا اول باول. التحدي النهارده ما بين كلبين ناس كتير بتظن انهم من عائله واحده. التحدي النهارده ما بين كلب المالموت ألاسكا وكلب الاكيتا. الطول، الوزن، وقبل ما نكمل الحلقة حابب أبلغ جمهورنا إن قناتنا حاليا بتعرض ب10 لغات، وهم الإنجليزية والروسية والفرنسية والإيطالية والألمانية والتركية والفارسية والكردية والهندية. الألوان: بيأتي كلب المالموت ألاسكا بألوان متعددة، لعل أشهرها الأبيض واللي بيصاحبه الأسود أو الأزرق أو الرصاصي أو الأحمر أو الفضي أو البيج المدرج. أما كلب الأكيتا فبيأتي بألوان الأحمر والأسود والبيج والرمادي الداكن والأبيض الناصع، ويأتي بقناع أبيض على جانبي الكمامة والخدين وأسفل الرقبة والصدر. يلا بينا نبدأ التحدي. دورة الحياة: بيعيش كلب الألاسكا مالموت من 10 ل 14 سنة، بينما يعيش كلب الأكيتا من 10 ل 15 سنة. وبكده نقدر نقول الأكيتا يكسب. الصحة العامة: كلب المالموت من الكلاب الصحية، ولكن بعضهم بيصاب ببعض الأمراض مثل تشوهات مفصل الفخذ وتشوهات الكوع وحساسية العين والالتهابات الجلدية وقصور الغدة الدرقية وأعتام عدسة العين، وهنا وجب الكشف الطبي للتأكد من سلامة السلالة. أما كلب الأكيتا بالرغم من صحته البدنية إلا أنه يعاني من اضطرابات العين الوراثية وتشوهات مفصل الفخذ، لذلك من المهم إجراء اختبار لمشاكل العين ومفصل الفخذ للكلاب قبل التزاوج. وهنا نقدر نقول الاتنين متساويين. الذكاء: كلب المالموت ألاسكا من الكلاب الذكية والنشيطة، ولكنها كلاب مستقلة الشخصية وغالبا ما تصل لدرجة العناد. وأيضا كلب الأكيتا من الكلاب الذكية والعنيدة، واللي بينصح بتدريبها من الصغر بدءا من 7 ل 8 أسابيع لسرعة التخلص من الأفعال السيئة في شخصيتها. وهنا المالموت يكسب. العاطفة نحو العائلة: المالموت من الكلاب المحبة للعائلة ومحبين أيضا للغرباء، ويقومون بتحياتهم عند دخول المنزل واللعب معهم وإظهار مواهبهم ليهم. أما كلب الأكيتا فهو من الكلاب المخلصة والعاطفية تجاه عائلتها وأصدقائها، ولكن في حالة العزل بيكون عندها بعض العدائية مع الغرباء. وهنا نقدر نقول الأكيتا يكسب. المعاملة مع الأطفال: كلب المالموت من الكلاب الجيدة جدا مع الأطفال ومحبين ليهم بشكل كبير، ولكن يجب تعليم الأطفال كيفية التعامل معهم وتدريب الكلاب على ذلك أيضا. ويجب ذكر تاريخ الهاسكي ككلاب جاءت من بيئة قاسية، لذلك يجب أن يكونوا تحت الإشراف. أما كلاب الأكيتا فهي مش من الكلاب اللي بينصح بتواجدها مع الأطفال وحيدة، ولكنها مخلصة ومحبة للعائلة وللأطفال، ولكن لا يفضل تركهم معا بمفردهم.
وهنا نقدر نقول الملموت يكسب. ودهم نحو الحيوانات والكلاب. كلب الملموت من الكلاب المحبة لمطاردة القطط والحيوانات، ولتفادي هذه النقطة يجب التربية معهم منذ الصغر. أما الأكيتا فيجب تواخي الحذر في تعامله مع باقي الكلاب، لأنه ليس محب بالشكل الكافي للحيوانات. ولكن لو بتقارن ما بين الاتنين، وهنا نقدر نقول الملموت يكسب. القدرة على الحراسة. كلاب الملموت ليس لديهم القدرة على الحراسة، فبالرغم من بنيتهم وحدة ملامحهم إلا أنهم ليسوا كلاب حارسة، لأنهم بيميلوا للعب مع كل الأشخاص. لذا إن كنت هتدربهم على عكس ذلك هتحتاج لصبر ووقت كبير حتى تحصل على نتيجة جيدة. أما كلب الأكيتا فهو من الكلاب الحارسة والغير متقبلة للغرباء، إلا إذا تم تجهيزه على ذلك، وهو من الكلاب التي لا تتهاون مع الغرباء. وهنا نقدر نقول الأكيتا يكسب. التكيف مع العيش داخل الشقة. كلب الملموت بيكون أكثر طاقة وحركة داخل المنزل، وبيحب اللعب والتجول الكثير، واللي من الممكن أن يكون سبب في التخريب أو التدمير. أما كلب الأكيتا فيمكن اقتناؤه داخل المنزل، وده بيرجع لصغر حجمه ومرافقته للإنسان بالمنزل منذ عقود كثيرة، ومدى تعلقه بالأسرة وحب التواجد معهم. ولكن لو بتقارن ما بين الاتنين، وهنا نقدر نقول الأكيتا يكسب. للملاك المبتدئين. الاتنين من الكلاب القوية والتي لديها طاقة عالية، وبتحتاج للتدريب من الصغر، وصعب قيادتهم بالنسبة للمالك المبتدئ. لذا إن كنت من محبين هذه السلالات يجب أن تقرأ عنهم بالشكل الكافي لتجنب عيوب التعامل مع السلالتين. وهنا نقدر نقول الأكيتا يكسب. سهولة التدريب. كلب الملموت من الكلاب الأسهل في التدريب عن كلب الأكيتا، واللي بتحتاج صبر كبير للتعلم خصوصا داخل المنزل، وبتحتاج لقائد قوي ومسيطر لأنها من الكلاب العنيدة والتي يجب السيطرة الكاملة على أفعالهم. لذا فهم يحتاجون لمدرب متخصص لتدريبهم على أمور الطاعة الكاملة منذ الصغر. وهنا الملموت يكسب. سهولة التنظيف. الكلبين من الكلاب اللي هتحتاج منك مجهود في تنظيفهم، لأنهم من أصحاب الشعر الطويل، واللي بيصعب عملية تسريحهم وتنظيفهم بشكل مستمر، بالإضافة لتقليم الأظافر. وبالرغم من ذلك يجب الاهتمام بنظافتهم اليومية وتسريحهم لتجنب تشابك الشعر. وبكده نقدر نقول الاتنين متساويين. مستوى الطاقة. الكلبين من أصحاب الطاقة العالية، ولتفادي عمليات التخريب يجب وضع جدول يومي لتفريغ الطاقة، واللي بيتم تقسيمه ما بين الخروج واللعب والتكليف ببعض المهام. وهنا نقدر نقول الاتنين متساويين. النباح والعواء. كلاب الملموت في العموم مش من الكلاب النباحة، ولكنها كلاب تستمتع بالعواء مثل الذئاب، والتي تعد أحد أهم أنواع التواصل بين السلالة. أما كلب الأكيتا فهو مش من الكلاب النباحة، ولكنها تميل للعواء. وبكده نقدر نقول الاتنين متساويين. تحمل الوحدة. السلالتين غير محبين للوحدة، وبيميلوا للعيش وسط العائلة أو التواجد في مجموعات، وتركهم وحيدين بيكون فرصة أكبر لإصابتهم بالاكتئاب والحزن، واللي بيأثر على صحتهم النفسية والجسدية.
وهنا نقدر نقول الاتنين متساويين. تحمل البرودة. الكلبين عندهم قدرة عالية على تحمل درجات البرودة، ويمكن ده بيعود لامتلاكهم معطف كثيف، بالإضافة لأنها كلاب قادمة من بيئة قاسية واللي أثبتت تحملها ليها بشكل كبير. وبكده نقدر نقول الاتنين متساويين. تحمل الحرارة. الكلبين من الكلاب صاحبة المعطف الكثيف واللي ما بيمكنهاش من التعامل مع الحرارة بأريحية، وهتكون الحرارة المباشرة سبب في إصابتهم بالاحتباس الحراري. لذا وجب الحذر من تعرضهم للحرارة لفترات طويلة. وهنا نقدر نقول الاتنين متساويين. متوسط سعر الكلبين. كلب الملمط نظرا لقلة تواجده في مصر بيبدأ سعره من 6000 جنيه ويصل إلى 9000 جنيه، وتصل النوعيات العالية منه من 11000 جنيه إلى 32000 جنيه. أما كلب الأكيتا نظرا لقلة تواجده فبيأتي سعره في مصر من 10000 جنيه ويصل إلى 12000 جنيه، وتأتي سعر المستويات العالية منه من 15000 وحتى 35000 جنيه. وقبل ما ننهي الحلقة حابين نشكر الجمهور المتابع لينا بشكل دائم، وبيجي على رأسهم مصطفى عبد الوهاب ومحمد خطاب وأميرة عفيفي ومحمد أشرف ومهدي تيوب. النتيجة النهائية: الأكيتا يكسب. انتظرونا في التحدي الجديد قريب جدا. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة عشان يوصل لكم كل جديد. سلام.